باش نكونوا واقعيين، شي الرجاء والوداد ما عمرهم يرجعوا يحكموا من غير هاد الجوج هادو. 16 بنادم احب من احب وكره من كره، حيت هاد الجوج هادو هما اللي كانوا خانقين ليا القجع سدين. هاد الجوج هادو بزاف، يعني عمر الراجل والوداد يحكموا من غير هاد الجوج. الصلاة والنبي الله. صافي كملت. يبان لي نتوما صاحبي علاش دايرين هكا صاحبي؟ يبان لي اي هضره، يبان لي كتجبدوا القجع، كتجبدوا النهضة الرياضية البركانيه. والله العظيم حكرت لكم اصاحبي، راه غير نتوما اللي كتهضروا في هذا المغرب اصاحبي. علاش اصاحبي نتوما دايرين هكا؟ علاش؟ واش اصاحبي نتوما مرض بشي حاجة سميتها النهضة الرياضية البركانيه؟ القجع غادي كانوا خانقين ليا القجع، راك بالقجع وقبل القجع راك كنت تخسر. ها الشريط نتاعي. يعني ضروري نتوما خصكم تجبدوا النهضة الرياضية البركانيه اصاحبي. راك نتوما ما تعاشروش كاع، ما كانش كاع اللي يتعاشر معاكم نتوما صاحبي، بحالكم نتوما ما كانش كاع اللي يتعاشر معاكم. وعاشت النهضة الرياضية البركانيه. والقجعه صاحبي اللي راك تقول عليه وكذا وكذا، راه شوف غير كاس العالم شحال تكلاسا المنتخب المغربي. للمغرب عمرو في الحياة ديالو ما تكلاسا الرابع عالميا. راه الاغلبية دروك كي نسولوا المغاربة خلينا اختينا بالنهضه الرياضية البركانيه وكذا، نسولوا المغاربة نقول لهم واش نتوما القجع يبقى ولا يمشي؟ اعطيك نسبه كبيرة يا اخي، غادي يقول لك القجع يبقى، حيتاش القجع جاب العز. ما كانش شي شوف، ما كاينش شي واحد في بلاصة القجع. القجع صعيب يتقارن، ما كانش شي واحد غادي يعوض لك القجع. هاد المعلومة راه خصك ديرها في الدماغ ديالك.